وسوريا اليوم لديها علاقة مثالية مع تركيا، لديها علاقة مثالية مع المملكة العربية السعودية، أيضا مع دولة قطر، مع الإمارات العربية المتحدة، وهذه الدول الناجحة فيما أعتقد، مع احترام لباقي الدول أيضا، دول مثل مصر والعراق وباقي الدول لديها النجاح، لكن هذه الدول تعمل بجهد مضاعف يعني وسرعة فائقة، وأيضا تواكب التطور الحاصل في العالم، التطور التقني والتكنولوجي وما إلى ذلك. فهذه كلها إشارات